اولا وقبل كل شيء راح نستسمعك وتروح تريح حدا بنتك. اتفضل اتفضل. باغي يتسلم عليك. خليك لي يا بابا، خليك لي. تفضلوا. ما تدركيش على هذاك ال buzzer هذاك. صدقني ملي انا نخدم في الحصص، من اصعب الحصص اللي خدمتها الحصص كما هذه، خاطر من الصعب باش تدخل في قلب انسان. وانت يا بنيتي يا حياة، انا ثاني راهي بنتي من اليوم، ما تقوليش انا ثاني ازرق كيفك. انت قدوة ومثال للوفاء وللحب. انت يا سي محمد ما غلطتش الزوجة نتاعك لما قالت لي محمد القلب نتاعه يوسع كاع استوديو والجزائر ووهران والبلاد كامل.